والله حاس، قلبي كان حاسس. جايلك جايلك يا سلطعون. السلام عليكم، معكم منذر من قناة Infinity Gaming، واليوم رجعنا لكم مرة أخرى في لعبة Overwatch يا جماعة الخير. فخلونا نبدأ على طول ونختصر الكلام. جاهزين يا عيال؟ طبعا في إضافات جديدة صارت في هذه اللعبة، والإضافات بعض الشاركترات. أنا طبعا بختار ال character مالي المفضل. أيوة، شوفوا كيف، شوفوا الحماس يا ولد، شوفوا الحماس يا ولد. Okay، اللعبة عبارة عن 26 دقيقة، لا حول ولا قوة. مسلسل كله، مسلسل. ليه كده؟ ليه الدخلة دي؟ سلامات. ايوه، هاي. ايه والله العظيم. Okay، بدينا باللعب، بدينا باللعب. شيل شيل يا ولد، الله عليك الله عليك الله عليك. احمل احمل الذراع، احمل الذراع. Okay، من هذا اللي قصفني؟ اها، okay، يعني كنا ما بادين شباب، كنا كنا في احماء، كنا جالسين نحمى. احماء. لا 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 لا، مش هذا، مش هذا يا ولد. Okay، selecting. This is my heroes. شباب no tank، ما يصلحش، نبغى tank يا شباب، نبغى tank يا شباب. No tank. طبعا هنا يبين عندكم اذا في tank ولا ما في tank. طبعا ال tank هو ما يسمى بالمدافع. One healer، المسعف. لا يا شباب. Okay okay، حلوين حلوين، اكتملنا. الحين راح نراويكم اصول اللعب. نحن طبعا موجودين في لاس فيغاس. ايوه ايوه، so much fun حبيبتي. Yes، شوفوا هذا ال group مالي يا شباب، والله لعبة عجيبة. اللي ما جالس يلعب هذا اللعبة انصحه اليوم ينزلها. شوفوا كيف نحن موجودين في ايبيزا يا شباب، ايبيزا. ايوه، شوفوا هذا ال tank مالنا ابو 44. ايوه شوفي، ايوه يا ثور، ايوه يا ثور يا حبيبي. بدأت اللعبة. 4 3 2 1 اكشن. ايوه ايوه، انا مره، انا هنا الموجود، انا اللي راح ادمجهم يا شباب. انا طبعا اقدر ادور 360. ايوه تعال العب العب. شوف نحن فاهمين، نحن فاهمين، فاهمين اللعبه، فاهمين. شوف المدافع، شوف المدافع مسوي لي الذراع هذا. ايوه ايوه حبيبي، تعجبني. ايوه الله عليك يا حبيبي، شيل شيل الليله. والله هدلعك، هدلعك يا ابني، هدلعك. تمشي معي يمين، امشي معاك شمال. ايوه شوفوا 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 الاتيكيت، شوفوا الدفاع حبيبي حبيبي. لا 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 لا، الجبال هذه مش عاوزاها. شوفوا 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 شوفوا. ايوه هكسرك يا ابني، هكسرك يا ابني انت. ايوه yes. لا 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 لا، come on man. احس كانه بيجيونا من امام او من الخلف، لا ادري. انني لا اتوقف. ايوه شوفوا رسلنا لهم والله حاس، قلبي كان حاسس. جايلك جايلك يا سلطعون. لا لا لا، انا مش موجود. شوفوا كيف شباب عم يدمجوا. انا جاي. شوفوا المشية، شوفوا المشية، هذه المشية الآلية. بس يا ريت لو حبيبي تسرعك. ايوه وش هذا؟ اسرع يا ولد. شوفوا بدوني الفريق ضايع، صدقوني. انا وش قلت لكم؟ بدوني الفريق ضايع، يحتاجني. ايوه وين؟ شوفوا شباب، شوفوا شباب، ادمج امهم، انا ادمج امهم. ايوه هذا مكاني، هذا مكاني. وينهم؟ وينهم؟ هذا من اللي زعلك؟ يلا من اللي زعلك؟ ايوه فين؟ فين هذا اللي زعلك؟ هذا اللي زعلك يا ابني؟ ها؟ لا come on man، وش اللي صار؟ الروح الشريرة. شوفوا ال healer يا شباب، ال healer يا اخي come on ترجعونا واجد بعيد يا defend objective A، يعني نحن المطلوب منا انه نحن نحمي المنطقة اللي يحمل حرف ال A. ركزوا يا شباب، هذه اللعبة اذا كان حاب انك انت تفوز طبعا لازم يكون عندك الروح الرياضية، روح ال team يا شباب. يعني ما احد احسن عن حد، ركزوا معي، ما حد احسن عن حد. يعني نحن كلنا لازم نكون شجعان. شوفوا هذا ينتظرني، هذا ينتظرني عشان اني ادمج. شيل الليل يا ولد. شوفوا كيف؟ لا تخسر رصاص، لا تخسر رصاص على الفاضي. دمج، دمج اذا تقدر، دمج اذا تقدر. شوفوا كيف انا محمي، يعني ما حد يقدر، شوف ما يوصل لي. ايوه شوفوا كيف protect، يعني انا مسوي nano ceramic. الله عليك، الله عليك. خالي من الشعبات. لا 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 لا، come on man، ال tank مات، ال tank. صراحة team قوي جدا، دخلنا مع team قوي ولكن لم يغلبنا. شوفوا احتلال ال A، تم الاحتلال شباب، يحتلوا على المنطقة. 1 2، شوفوا في عداد. okay لم يتبقى الا دقيقة على ال game يا شباب، ركزوا معي. ابغى اكثر كمية like عشان ننتصر في هذا ال game. والله جمدوهم. ايوه شيل، شيل الليلة، شيل الليلة، شيل، شيل يا حبيبي. شوفوا كمية شوفوا، شوفوا. لا لا لا، لا للاحتلال، لا للاحتلال يا شباب. لن تحتلونا، لن تحتلونا وانا موجود. لا جالس يضرب من فوق. شوفوا كيف، شوفوا مش بطال. احتلوا المنطقة، احتلوا المنطقة يا سادة. انا جاي لك، انا جاي لك بكرة غدارة، صدقوني يا شباب. ايوه ايوه يحتلوا. لا لا، تم الاحتلال يا شباب. شيل، شيل فوجياما، شيل يا فوجياما. صح انه والله العظيم مثل الياباني. شوف عم يتنطط. team قوي بصراحة، team قوي ما شاء الله عليهم. Overtime، يعني جالسين نلعب بدل ضائع. Okay يعني ما قدروا ينتصروا على المنطقة لأننا نحن أقوياء جدا. Yes yeah man، إنه الانتصار. شوفوا ال team يا ولد، شوفوا ال team. أنا الأولاني راعي الدباب هذا. شوفوا شوفوا، الله عليك، الله عليك يا ولد. أنا أبغى، شوفوا هذا، أنا كنت هنا، أنا كنت هنا يا ولد. شوف الله عليك، شوف شوفوا شوفوا كذا يزحلط زحلطيته. ايوه اريد اشوف انا كم قاتل. ايوه فيني انا؟ اها فين؟ كم قتلت؟ الله عليك يا شباب، يعني مت 5 مرات، لكن بصراحة لعب جميل جدا. بصراحة يا جماعة أنا حاب إني أنصحكم تلعبوا هذه اللعبة، ولكن يؤسفني أقول لكم إن هنا قد ينتهي حلقتي لليوم. أتمنى أنك استمتعت في هذه اللعبة. اضغط like إذا أعجبك اللعبة، واضغط like إن أعجبك الفيديو، وإذا ما أعجبك الفيديو اضغط like ما في مشكلة، واشترك إذا كنت أنت ما مشترك. هذه كانت لعبة Overwatch لحلقة اليوم. سلام.